بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين صلى الله عليه وسلم. ازيكم يا حبايب قلب، عاملين ايه؟ ان شاء الله يا رب تكونوا دايما بخير في احسن حال، امين يا رب العالمين. اسفه جدا جدا على تنزيل فيديوهاتي، ظروف بس كده عندي. ان شاء الله كده ربنا كده يقويني وارجع كده اصور معاكم كل يوم كده فيديو، وانزل لكم ان شاء الله وارجع لكم كده بروتينات صور الجميله اللي كنتوا دايما كده بتطلبوها مني باذن الله. يلا كده نشوف فيديو النهارده كده بيتكلم عن ايه. يلا بس كده الاول كده حط لي كده لايك علشان خاطر بيفرحني كتير جدا وبيرفع معايا الفيديو. ولو انت لسه اول مره جديده كده في قناتي يوميه ساره شاب، اضغطي كده هتلاقي تحت الفيديو كلمه اشتراك مكتوبه باللون الاحمر، اضغطي عليها وفعليها واعملها الكل علشان كل ما انزل فيديو يجيلك اشعار بيه كده باذن الله. بص بقى، اول ما صحيت كده بدات يومي بايه ان انا اشطب كده مطبخي والم الدنيا كده. كان عندي بس كده طبقين، ما كانش فيه مواعين كتيره وسخه ولا حاجه. دخلت كده شطبته وغسلت الطبقين ومسكت الرخام كده نضفته والبوتاجاز. المهم خليت كل حاجه كده في المطبخ زي الفل، علشان خاطر قلت كده اعمل غدا خفيف حلو قوي كده معاكم وسهل بسيط مش ياخد مننا حاجه. كنت خلاص كده شطبت مطبخي، بعد كده دخلت بقى هنا على البوتاجاز. ايه اللي هتعمليه يا ساره؟ ايه اللي قدامنا دوت؟ كان عندي كده شويه جمبري، قلت اعملهم كده زي سندوتشين كده نتغدى بيهم. ففعلا ده اللي انا عملته. جبت كده حله صغيره، نزلت في شويه زيت، وبعد كده دي كانت بصلايه كده وسط، عملتها كده خرطتها على ايدي ونزلت فيها كده، قعدت اشوح فيها لحد لما تبدا تدبل معايا. بعد كده بنزل عليها بالثوم، بعد كده بنزل عليها بالفلفل الاحمر. ده الفلفل، فاكرين الفيديو اللي انا كنت قبل كده خزنته معاكم؟ بصراحه يعني نفع في يعني بينفع كتير جدا في ادي، يعني نفعني في الجمبري اللي انا هعمله. نفعني قبل كده برضو بنعمل كده هوت اللي هو البتنجان المدحرج بسمك مقلي. بصراحه بينفعك، يعني بينفعك كده في حاجات كتيره جدا. فحلو قوي ان انت تجيبي لك كميه كده وتخزنيه، وسهل جدا. وعايزه اقول لكم مخزناه، يعني شوفوا من امتى الفيديو كنت منزلاه وما شاء الله عليه زي ما هو كده، هو مخزنينه زي ما هو بالظبط ولا جراله اي حاجه بصراحه. خلاص كده سبت البصلايه اول حاجه دبلت معايا بس كده شويه، وبعد كده نزلت كده بالثوم برضو خليته كده يتشوح معايا تشويحه بسيطه. وبعد كده هنزل بالفلفل اخر حاجه، وبعد كده اسيبهم لحد لما يتبلوا خالص كده مع بعض ويحمروا. انا مرضتش احط كتير، انا حطيت بس كده نص معلقه كبيره علشان خاطر الفلفل ده حر جدا جدا، وما يبقاش حر قوي كده وكتير كده مع الجمبري، لان الجمبري مش كتير قوي يعني هما شويه صغيرين. قلت اعملهم بس سندوتشين كده اهو. المهم سبت خلاص كده هو البصل والثوم والفلفل، سيبته كده لما دبل معايا بقى معايا بالشكل اللي قدامكم دوت. خلاص هنا بدأت كده انزل بالجمبري اللي انتوا شايفينه دوت. ده الجمبري قبل كده كنت جايباه، بس بصراحة كسلت اعمل معاكم فيديو لان بياخد وقت كده في تنظيفه. كنت جايبة صغير منه الملوخية، كنت جايبة اللي هو الوسط حلو، يعني بنعمله سندوتشات زي كده بيبقى طعمه حلو جدا. خلاص نزلت بالجمبري، بدأت بقى احط التوابل. حطيت كده شطة بكمون كده، كزبرة، حطيت كمان كده رشه من الفلفل الاسمر، ما بحطلهاش اي حاجه تاني. خلاص كده بدات كده اقلبهم بالمعلقه وخلاص، وابدا بقى اغطي عليهم. سهل جدا سهل جدا. عايزه اقول لكم بقى الريحه كانت كده ماليه الشقه، كان ريحته حلوه جدا، الواحد كان عايز يقعد يلقطه كده اهوت يعني من كتر الحلاوه ومن كتر ريحته الجميله اللي طالعه. خلاص كده جهزته، وهحط عليه بقى كده بالغطا واسيبه بقى يعني ما بياخدش معاكي كده 5 دقايق وتلاقيه استوى. يعني الجمبري بيستوي على طول معاكي، ما بياخدش منك وقت خالص. وهو بينزل كده برضو ميه بيسوي نفسه مع بقى التتبيله اللي احنا حطيناها له ديت، بيبقى طعمه جميل جدا جدا جدا. يا عامة اصلا الجمبري ليه كذا طريقة، ممكن تعمليه في الملوخية، ممكن تعمليه بالفيجيتار، ممكن تعمليه نفس الطريقة اللي انا عملتها لك دي. يعني اختاري الطريقة اللي تريحك واللي تناسبك كل اللي بتحبيها اعمليها. خلاص هو كده كان جنب مني، كنت طفيت عليه كان استوى. بدأت بقى خلاص كده اسخن العيش واحضر كده الصينية، يعني غدا كده خفيف كده حلو. قلنا نحضره كده مع بعض، وقلت كده اصوره معاكم كده المقطع الصغير ده. يلا حط لي كده لايك، هرجع كل شويه كده وافكرك، لان اللايك بيفرحني كتير وبيرفع معايا بصراحه كده فيديوهاتي. محتاجه منكم كده لايكات كتير وتفاعل حلو قوي كده كده على قناتي، علشان يخلي قناتي كده تكبر وتتشاف معايا ان شاء الله باذن الله. خلاص هنا كده الجمبري بقى كنت خلاص كده طفيت عليه، وقلت بقى خلاص بقى اقدمه يعني في طبق وكده. جبت بقى هنا خلاص الصينيه كده، وبدات بقى ارص عليها الحاجه. حطيت بقى العيش اللي انا سخنته، وكمان الطحينه الجمبري ده بقى حلاوته كده ما بيتاكلش الا لو جنبه بقى طبق الطحينه دوت، وطبق كمان سلطه. كان انا عندي سلطه اصلا مخرطاها كده طرنشات في التلاجة برضو حطيتها.
وعملنا بقى السندوتشات، عملنا لنا كده ايه زي سندوتشين كده بصراحه، واكلناهم كده وكان طعمهم جميل. وكوبايه الميه دي طبعا شيء اساسي كده على اي طبليه او اي فطار او اي غدوه طبعا انت بتتغديها لازم طبعا يعني كوبايه الميه دي شيء اساسي. خلاص هنا كده حطيت الطبق وبدات كده ايه اغرف الجمبري بصراحه اللي انا عملته. بصوا طلع جميل جدا جدا جدا. خلاص كده كنت حضرت بقى كده غدينا وغدا خفيف كده يعني على الماشي، بس كان حلو جدا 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 يعني. قعدنا واكلنا وبعد كده برضو شطفت كده الطبقين دولت، وبعد كده قلت انزل بقى نشوف نعمل ايه كده انا وحماتي. قالت هتعمل كده قرص، فنزلت كده وقعدت برضو اساعدها وناولها كده الحاجات. عملنا كده شويه قرص بقى فلاحي، حكايه حكايه حكايه، مش قادره اوصف لكم الطعم والجمال بصراحه كان عامل ازاي. بصوا بقى كانت جايبه كيلو ونص من الدقيق، مع كان عندنا بصراحة يعني شوية الحليب دولت زي كده هو يعني أقل من رتل أو حاجة، يعني كان شوية كده باقيين كده في الحلة، فقلنا نعمل بيهم نعجن بيهم يعني قرصتين، نتعشى بيهم أو نفطر بيهم يعني بيبقوا طري كده وحلوين. بعد كده اول حاجه فضينا اللبن كنا مدفيينه، بعد كده نزلنا كده بالدقيق وديت الخميره برضو، بنجيب كده زي معلقه سكر وبشويه لبن كده، واختبريها قبل ما تبداي تعمليها. اول ما تلاقيها كده بدات ترتفع معاكي، اعرفي ان اعرفي ان الخميره بتاعتك دي ناجحه. خلاص كده بدات نزلنا كمان بشويه الدقيق، كنا كمان نزلنا بالسمنه، وكنا كمان نزلنا بالزيت. وبعد كده نزلنا بقى بكوبايه الخميره. بعد كده حماتي بقى بدأت كده تعجن فيها زي ما انتوا شايفين بقى العجن طبعا كده على اصول. إيه كل ما نحس كده العجينة عايزة مننا يعني طرية معانا وعايزة مننا دقيق، بقيت انا ايه انزل لها كده بشوية دقيق لحد كده ما لمينا العجينة وبقت متلمية، يعني بقت خلاص اتلمت معاكي. اول ما تلاقيها اتلمت معاكي وما عادش بتلزق معاكي ومفيش اي حاجه كده موجوده في الطبق اللي انت بتعجني فيه، اعرفي خلاص ان العجينه كده معاكي ناجحه وحلوه ومش محتاجه اي حاجه تانية خالص، ان انت بقى تغطيها كده باي حاجه. بصوا بقى الكارثه، ابني بقى كان عمال يلعب ويوقع اللي بتاع عايزه اقول لكم تزعقت له في الوقت ده. المهم خلاص كده حماتي كده لميتها زي ما انتم شايفين العجينه ما شاء الله عليها بجد. وكان شويه قرص كده. تابع معايا الفيديو الاخر وهتشوفوا طبعا النتيجه كده بعينك. وعايزه اقول لكم يعني اخدت يعني شويه اللبن اخدوا مننا كده زي بتاع 2 كيلو دقيق، عملوا معانا كده شويه قرص حلوين والقرصه كبيره. هتشوفوا كده الفيديو معانا في الاخر كده عامل ازاي. كانت خلاص هنا كده حماتي بدات كده تلمها واتلمت معانا، وزي ما انتم شايفين الطبق اللي قدامكم ما عادش فيه كده ريحه العجينه خالص لازقه فيه. خلاص كده العجينه كده تقدري تقولي ان هي خلاص كده جهزت معاكي. خلاص بقى انا كده هبدأ اشيلها واحطها بقى كده جنبينا كده على الكنبة، وابدأي كده غطيها بأي قماشة عندك كده نظيفة. كده كده الجو حر معاكي وهتخمر معاكي على طول. واول ما بنلاقيها خمرت معانا بنبدأ بقى برضو نقطعها وبنسيبها برضو ترتاح شوية. كانت خلاص هنا كده خمرت واتقطعت، قصدي يعني قطعناها بالشكل اللي انتوا شايفينه، وبدأنا بقى نسوي فيها زي ما انتوا شايفين. بصراحة طلعوا كده شوية قرص يستاهلوا كده بقكم. يلا كده لو عجبكم فيديو النهارده متنسونيش كده باللايك والاشتراك. ان شاء الله كده هنزل معاكم فيديوهات حلوة وافيدكم بيها ان شاء الله بإذن الله. يلا اشوفكم على خير، مع السلامة حبايب قلبي سارة.